أعلن إن التوربين التاني ابتدى يولد كهرباء سد النهضة، والملء التالت اكتمل، والسد خلاص كده بيشتغل بنسبة 95%. المصريين انتظروا، المصريين مؤيدين بقى للسيسي يعني انتظروا رد فعل من البيت لما سمعوا إن في اجتماع طارئ لمجلس الشعب. ولكن كالعادة السيسي ما خيبش ظن المعارضة اللي بعضها عايز مصلحة مصر، واللي بعضها عاوز يخرب البلد ويهدها، والشيء بالشيء يذكر، ولازم الحقيقة تتقال والحق يتقال، ومصر كلها عارفة كده. وعشان كده الشعب مش قادر يحدد، الشعب اللي هو فعلا عاوز مصلحة البلد مش قادر يحدد. ايوه في ايه؟ انتوا ايه واحنا مين ودول ايه ودول ايه؟ انا تعبان، انا من دي وتعبان كده. اي حد بره بيطالب المصريين بالنزول ده افاض، لان من المفترض ان انت ما تطلبش حاجه من حد ما بتعملهاش، او مش هتقدر تعملها، او ما عندكش الرغبه ان انت تعملها، او ما عندكش القدره ان انت تعملها. انت بتطالب الناس ان هي تنزل وانت بره، ما ينفعش. لكن تقول لهم يا جماعه اللي بيحصل مش طبيعي، مش مظبوط. الناس لازم ان هي تبتدي تفكر وتقرر نفسها، لان احنا مش عايشين فيها، ولكن اولا واخيرا بلدنا، اولا واخيرا بلدنا اللي اتولدنا فيها. والشعب كله هياكل بعضه ويقتل في بعضه ويسرق من بعضه. انا بقول لك داخلين على كارثه بنت وسخه. يا ناس صدقوني، اوعى تقول عايز اتجوز اديك بالجزم. شايف المنتوفلي ده؟ شايف النايكي دي؟ عليا الطلاق بالثلاثه، هنسلها على دماغ امك. اي شاب نصيحه من اخوك الكبير، ما تحلمش، بتضيع وقتك، ما تحلمش. دي مش حلقه احباط، لكن في المقابل اعمل على قد ما تقدرش حاجه من اجل المجتمع اللي انت عايش فيه، لانه مجتمع فاسد، مجتمع ابن كلب فاسد، مجتمع نتن من اكبرهم لاصغرهم، من اكبرهم لاصغر. مجتمع قائم على الظلم، مجتمع قائم على الفشخره، مجتمع مريض فقير شحات قائم على التبذير، على التبذير ابن الكلب. بالك ومن اعمالكم سلطت عليكم. صدقوني لا هيبقى في ساحل ولا جونه ولا سخنه ولا الهجس ده خالص. بقول لك الديانه بداوا في اتخاذ اجراءات يستلموا التركه. بالك انت ازاي؟ بعد كده احنا هنشتغل عند الصينيين. انا افكرك بكره. خلاص 3 حاجات تفتكرهم. هنشتغل عند الصيني، وبعد كده الجنيه قبل اخر السنه هيبقى ب 30. انا ضحكت عليكم قبل كده. ها لما كان 6 قلت لكم هيوصل 10، ولما وصل 10 قلت لكم هيوصل 14 و15. حصل ولا ما حصلش؟ من هم الاشرار يا سيد الرئيس اللي مش محترم. ودي النتيجه، انك تأيد واحد متخلف. واخد بالك؟ الهدف ما كانش من اجل البلد، ولكن من اجل تدمير البلد، ارقاع البلد. خد بالك انت ازاي؟ مفيش مصري هيعمل كده، مفيش واحد مصري اصيل هيعمل كده، حتى لو غبي. يا جدعان ارحموني. هو انا عايز اعيش في وسطيكم؟ ولا تقطع اعيش في وسطيكم اسبوعين بس نزلتهم ما تقطع. بس صعبانه عليا بلادي، وصعبانه عليا الناس. طبعا في دكتور راجل محترم، دكتور اقتصاد وعلوم سياسية، وكان سفير في وزارة الخارجية. الراجل ده كتب النهارده شوية كلام مهم جدا ومفصل جدا وهادي جدا، والناس اللي المفترض ان هي تقراه وتشوف. الناس اللي بتتكلم على ثورة بالمزاج وثورة بالمعاد، ده مش هيحصل. الناس لما هتنزل لما هيكون فاض بيها. ومن الواضح ان الشعب المصري مش هيتحرك او هيعمل اي شيء طالما
فرد. كل فرد بيتقرص بيبتدي يتكلم بيبتدي يتحرك، كل مجموعة بتتقرص وبتتبهدل وبتدوب بتبتدي تتحرك. طبعا أفراد مع بعض الجماعات القليلة، مجموعة من البشر مش الجماعية. الجماعية خلاص خلصت وانقضى عليها يعني. وحتى مؤيدينها ويعني من ينتمون إليها كلام بس على السوشيال ميديا وصورات على السوشيال ميديا وعلى العالم الافتراضي، ولم يحدث أي شيء. لأن هما حتى لو حسبنا أرقامهم هتلاقي رقمهم مش كبير مقارنة بالسواد الأعظم من الشعب المصري اللي لو اتحرك يبقى جيم اوفر، ومش هيتحرك غير لما يدوق الجوع ويدوق المرمطة أكتر من كده. يعني الناس جعانة والناس تعبانة أكتر من كده أكتر من كده، فهو لازم يبقى أكتر من كده. ولازم توصل للموضوع إن هو يعني خلاص إن هو حياة أو موت زي ما بيقولوا بالنسبة لهم، بالنسبة لأسرهم، بالنسبة لعيالهم. هو دي الحالة الوحيدة اللي هتخليهم إن هم يبتدوا يتحركوا. شوف الدكتور كاتب إيه، وحتى مش عايز نكمل الفيديو. شفت الاسم، الراجل موجود على الفيسبوك، ادخل على الفيسبوك عشان الباقة عندك ما تخلصش. انتوا يا دوب يعني عشان تحوش الباقة وتتفرج بيها على أهلي والزمالك ومرتضى والخطيب وحاجات مهمة بتاعتكم، والفنانات واللبس والطلاق والجواز والقصص الجميلة بتاعتكم دي. فاتفضلوا يعني ايه شوفوا الاسم بس كده، وممكن ان انتوا تقفلوا الفيديو وتعملوا ديسلايك وعادي مفيش مشاكل، واعملوا ريبورت للقناة مفيش مشاكل. اتمنى ان هو يفيد حتى لو شخص واحد.